شباب راح اسوي لكم تجربة هسه بسيطة. هسه عندنا هذا الدكت، هذا ما يصير نحط له سيليكون، تخلى له من هذا العازل. هذا العازل حتى باكر عقبه تريد تفتحه ما عليه شي، غلط تحط له سيليكون، لان هذا من تفتحه مرة ثانية ما راح تقدر تغسله ولا تفتحه بعد. شوف هذا اللف هيج، هذا الابيض ينشال عشان تلفه. هذا عازل مال كهرباء، هذا يعني عده للكهربائي مكون. هذا بحيث يقعد بالدكت حصر. شوفوا شلون صار، يقعد بالدكت حصر. هاي البوابة تظل هيجي. هسه ايش راح نسوي؟ راح نقعده بالدكت. هذا الدكت هذا الدكت راح يقعد حصر. شلون حصر قاعد، بس تكبس من فوق